كيف تزهر؟ المركوز؟ يا رب يحملك عائلتك ويفرحوا بيك على قريب. النطاح؟ أنت تربيت على عز ومش أي حاجة تملى عينيك. زينة وعزيزة، مهما تبدلت الدنيا وتغيرت الظروف، بنت الوصول تبقى بنت الوصول. القبروس؟ يا رب إن شاء الله اللي يتمنيه قلبك تراه عينيك، غير قول آمين. الصيد؟ يا رب إن شاء الله يسر خاطرك على قد نيتك الصافية. الصبية؟ عمرك ما تقول ندمت، ديما قول هاني تعلمت. البسكولة؟ أنت من الناس اللي ماكش مشتاقة شي في هالدنيا، كان راح تلبي. العقربان؟ اسأل عليه مرة واثنين عادي، على خاطرك ماكش نكر عشرة، أما كان ريتو يتعزز عليك اختاك منه. التريبولات؟ مديمك طيبة وحنينة وقلبك أبيض، لازم باش يجي نهار وربي يعطيك على قد قليبك. العتروس؟ كان ذاقت بك الدنيا خليها على ربي اللي ما ينام الليل. السو؟ أصعب خيانة يا وخية هي كي تخونك صحتك والباقي حكاية فارغة، لذا استحفظ على روحك. ولد البحر؟ وانتي خلي قلبك باهي يا طول، باهي يجي وحده. هذا في النهار مع أنهار، وإن شاء الله صباحكم كنوز. كي تزهر؟